السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أولا بادئا ذي بدء أحب أن أنوه: أنا لست صوفي ولا سلفي، يعني وما نسكنش في سيدي قادة، باه ما يجيش واحد يقول لي راك دافع يعني عليه بفهمه السقيم. طبعا يقول لي راك دافع بحكم أنك من تلك المنطقة أو أنت صوفي، لا. المهم، كما راكم تشوفوا، يعني كي تشوف حاجة كيما هكا يعني وتشوف في التعليقات الناس مثلا كيما راك تشوف الصور. المهم باه نخبرك أنا في الصور هذه من المفروض على حساب صاحب المنشور. ممكن راه كاين اسم صاحب الصفحة تقدر تروح تشوفها. المهم هذه قال جديدة غير اليوم، هذه في سيدي قادة ولاية معسكر. ناس غرباء راحوا هدموا وريبوا ضريح الولي الصالح سيدي قادة بن مختار، غير جديدة على حسب صاحب المنشورة. المهم كما كنت تشوف يعني مثلا كما قلنا تشوف الصور، راح اليوم يعني بدون برك على حساب صاحب المنشور أشخاص غير معروفين هدموا ضريح يعني سيدي قادة بن مختار في معسكر. من أنا لا يهمني القصة في حد ذاتها، يعني وربما هناك أناس أهل اختصاص هما عندهم يقدروا يتكلموا في ذي. أنا أراها بمنظور آخر. أنا لا يهمني الواقعة كما أكثر مما يهمني يعني التعاليق. حبيت نبني عليهم فكرة. لما تشوف التعاليق فيهم تعرف أن ما حدث للشعب الجزائري فيما يسمى بالعشرية السوداء يعني يستاهلوه. نعم، لكن نشرح لك. لأنك يعني تكتشف أن الشعب كله إلا من رحم ربي له فكر خوارجي، يعني فكرة إرهاب. لذلك ما تستغربش قادر واحد يجي يقول لي لا راحوا فيه أبرياء، وعلاه تقول ذوك الأبرياء مساكين؟ لا، راني جايك. الأبرياء علاه ذوك اللي ماتوا يعني دائما في أي صراع هناك يعني طرف قوي وآخر ضعيف. هذاك الضعيف هو اللي باتت فيه، هو المساكين هما ذوك اللي ماتوا ذوك. والقوي يخرج يعني كالشعر من العشين ويعيش ويدير الدار والرزق وراهم أحرار دورك. هما أصلا ذوك الناس اللي كانوا يروحوا كما كتسميهم العباسية اللي ما يتسموش. وأنا أرى أن الاسم الحقيقي اللي يعرف التاريخ الإسلامي أنهم يسموهم الخوارج. كي تقرأ الخوارج في التاريخ الإسلامي وتشوف التواني اش كانوا يديروا، هما نفس الأفعال نفس الفكر، يسموهم الخوارج. يعني هذوك الخوارج اش كانوا يديروا؟ هل كانوا يروحوا مثلا للجنار والرؤساء ولا كاش حاجة يقتلوا؟ كانوا يروحوا للشعب الضعيف مسكين في الريف ويقتلوا في الجبال أكفاهم، لأنهم أجبن من أن يعني يواجهوا أكفاهم. هذا به واحد ما يجيش يقول لي لا راحوا فيه أبرياء. قلت لك الصراع دائما يروح فيه المسكين الضعيف يروح. ولكن يعني هذا اللي يهمنا الآن، الذي يهمنا هو الفكر اللي مازال كاين ومتغلغل، بل زاد بفضل وسائل التواصل الاجتماعي. الناس من المفروض الأوروبيين داروها باهي الحاجة تاع الفائدة، هنا درناها ولينا نشوف الحاجة العكس. ماشي يقول لك أنا ماشي مثل يقول لك أن الفكرة هذه صح مليحة، هذه الفكرة تاع البناء على القبور غير جائز وإلى ما ذلك، ولكن هذا لا يعني أن تكون هناك يعني فوضى. أولا راه كاين شخص مدفون ثم شخص، ثم النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أوصى بحرمة الميت. ثانيا هذا الفعل لازم يعني يقوم به ولي الأمر أو من ينوب عنه من السلطات التنفيذية مثلا كالدرك أو شرطة أو غيرها. المهم تكون يعني نظام عملي، نظام ليس كل من هب ودب، إلا إذا جات كما هكا كل واحد يعني يرفد فاسه ويروح يريب أي حاجة كما هكا تقع فوضى. أما لو واحد يرفد فاسه ويروح يريب دار جاره بدعوى مثلا أنه كافر لأنه لا يصلي، أو أحد محارمه يعني غير محرم كما قلنا، يعني إذا جات كما هكا ولات فوضى أي واحد يعني يرفد الفاس والمعول تاعه يروح يريب دار جاره يعني بدعوى أنه مثلا أنه كافر. لماذا؟ لأنه لا يصلي. يقول لك العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، ولا مثلا يقول لك محارمه غير محجبين وغيرها من الحجج الواهية.
أي القوي يأكل الضعيف والبقاء للأقوى. يقول عندنا قانون الغار، وراكم تشوفوا في التعاليق يعني يقول لك أتمنى أن تعمم الفكرة كذا ولكن بنظام. من بعد يقول لك على ذاك النوع تصب. واش دخل هذا الضريح؟ الضريح هذا منذ مئات السنين. في السنوات الفائتة ملي كانت الأمطار تجي والخير يجي، علاه ما قالوش الضريح؟ الضريح هذاك راه من مئات السنين. انه صبت ولا علاه ما شاهم دخله. يعني تكتشف أن 99.99% إلا من رحم ربي يعني فكر تاع خوارج. راك فاهم؟ وباش نكونوا في الصورة باه ما يغلطك حتى واحد، كما قلنا الاسم الحقيقي هذا هو. يعني في الآونة الأخيرة بفضل هذه المؤثرة هذه اللي اسمها العباسية اللي كانت تحكي القصص، ويعني قصص هذيك وبعض القصص حقيقية وبعض القصص مبالغ فيها يعني للأمانة. يتسمى ولا يسموه اللي ما يتسموش، يعني من كثرة الخوف منهم ولا يقولوا اللي ما يتسموش. كما قلنا الاسم الحقيقي هو الخوارج. هذو الخوارج هذو منين جاو؟ مثلا معنا منين جاو؟ من كوكب المريخ، من زحل. هما جاو منا وفينا كما يقولوا، أولادنا، إخواننا، آباؤنا، هذو هما. شكل يعني شكل يديروا يعني كانوا يذبحوا كما القادم كما في الوقت كانوا يذبحوا. كان قصة في التاريخ الإسلامي الخوارج أنهم ذبحوا شخص وفي أثناء قتله سمعوا الأذان، قال لك فذهبوا يتسابقون على الصف الأول وثيابهم ملطخة بدمائه. كما كان داعش تبعنا من قبل له. يقول لك يقتلوا يقول لك الله أكبر، شرع الله حكم الله. قصة شرع الله حكم الله قد تعرفوها، قصة مشهورة. الله المهم في الآخر كما قال لك اللهم جنب بلادنا فتن ما ظهر منها وما بطن. والخوارج كما قلنا كل والخوارج هذو يعني على طول الزمن قديما وحديثا يعني انخدع بهم الكثير من الناس كبار وصغار، انخدعوا بهم. لو تقرأ تاريخهم، روحوا قرأوا تاريخ الخوارج، كان كتاب مستقل يقولها الخوارج، وكان عدة كتب. يعني الخوارج ماذا كانوا يسمون؟ كنت تروح التاريخ الطبري ماذا كانوا يسمون الخوارج؟ كانوا يسموهم القراء من كثرة قراءتهم للقرآن الكريم. ولكن رغم ذلك يعني هما من عهد النبي صلى الله عليه وسلم، يعني من حرقوس من عهد النبي. وكانوا مع الإمام علي يقاتلوا معاه، يصلوا مراه، يصلوا ثم داروا عليه حتى قتلوه وقتلوا والده الحسين. الحسين من قتلهم؟ ألم يقتله شمر بن ذي الجوشن؟ هذا الشمر كان يصلي حد الحسين وراء علي بن أبي طالب. ثم من داروا عليه الخوارج قالوا لا إن الحكم إلا الله ولقد حكمت الرجال من قصة تعرفوها. فلذلك قديما وحديثا كثير من الناس اختروا بالخوارج هذه، كشفهم يعني شكلا ومضمونا، يعني اللحية وتقصير وقراءة القرآن يقول هذو على صواب. ولكن للأسف ما فهموش الدين، كانوا يحطوا آيات في القرآن الكريم للكافرين يحطوهم على المسلمين، فهم يعني فظلوا وأظلوا. وكما قال هذا تاع المعلقين هذا اللي إذا كان يعرف بلي هضرتي كاين بزاف ما بتعجبش هذو المعلقين كما قال ما هذو ما فاهمين والو في الدين، بول ماش فاهم أركان الصلاة ماش عارف، ما وقت الموضوع ما يعرفهاش. هذا كما قال الناس اللي بغى يقرا ويبدل العقلية تاع الصح، أي اللي يبغى ربي يسلط عليه. المهم هذه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.